Salut les filles, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous montre comment réaliser ce pull femme taille M, mais adaptable à toutes les tailles très facilement, qui se fait en une seule pièce, sans couture, de haut en bas. Donc on va tricoter avec des aiguilles circulaires en rond. البنات في هاد لا فيديو غادي نوريكم كيفاش تصاوبوا هاد لو بول هذا ساهل بزاف واخا تكونوا مبتدئات تقدروا تصاوبوه. خاصكم غير زعما تثقوا بيا. بقاو معايا حتى الاخر في لا فيديو باش نوريكم كيفاش صوبتو والطرق اللي استعملت في كل مرحله. غادي نبداو البنات. دونك غادي نوريكم داكشي اللي غادي نحتاجو. غادي تشوفوا هنايا عندي دو بير ديغوي، هذه نيميرو 4 وهذه نيميرو 5. هنايا هاد لا لين هذه elle se tricote en 4/6 فيها 100% d'acrylique. هذه الكبه ديال 100 غرام فيها 210 ديال المتر. وغادي نبداو. دونك هنايا شفتوا فيها سي ان ديغرادي غادي من الغوز بال حتى الفيولي. شفتوا علاش هنايا قلت لكم اختاريت دو بير ديغوي. هاد الاولى ديال 4 ملم هادي غادي نخدمها لو كول. دونك هادي باش غادي نبدا جو كومونس افيك دي زيغوي نيميرو 4 ومن بعد غادي ناخذ لي زيغوي نيميرو 5 هما باش غادي نخدم. دونك هنايا باش نعبروا دونك المترو باش نعبروا مقص. هنا غادي تشوفوا 3 ديال لي كابل. هاد لو كابل هذا باش غادي نبداو هو لو بيتي. هاد لو كابل هذا يفي 40 سنتيمتر مع لي زيغوي. دونك هذا باش غادي نبداو لو كول. من بعد هنايا الخدمه غادا تتزاد، الخدمه غادا وغادي نبدلو في لي كابل. دونك هذا سي دو 40، هذا 60 وهذا 80 سنتيمتر. وكيف ما قلت لكم المقص غادي نبداو اول حاجه. دونك جو برون ليغوي نيميرو 4. دونك بسم الله غادي نبداو 670 ماي. غادي ندير بشويه باش يبان لكم. فوالا دونك هنا عندي 78 ماي. وكيف ما سبق لي وشرحت لكم في حيت نفس الخدمه بحال غادي نصاوبو ان بوني. هنايا ردوا البال حيت غادي نسدوه. ردوا البال هاد السلسله اللي تتكون هنايا نسميها سلسله. هاد السلسله هذه تكون غادا مقاده ما تكونش دايره. ودابا غادي نخدم اون ماي لوندروا اون ماي لونفير باش نصاوب لي كوت اللي غادي يجيو في العنق اولا في لو كول. دونك اون ماي بشويه هنايا باسكو كلشي تيكون مزير، كاع لي ماي تيكونوا مزيرين. دونك اون ماي لوندروا اون ماي لونفير. نجيب الخيط ونردو على لونفير à l'endroit d'avant à l'envers. هنايا à l'envers. دونك دابا غادي نديرو à l'endroit. ديما ردوا البال، ديما شوفوا لا ماي اللي كاينه قبل باش تعرفوا شنو نتوما غادي ديروا. شفتوا ونبقى غاديه بحال هكذا. غادي ندير تقريبا 3 سنتيمتر دو كول باش نشوف واش هو هذاك اولا نزيد. هنا كيف ما قلت لكم نتوما هما اللي غادي تصاوبوا غادي ديروا واحد الحاجه. انا غادي نوريكم شنو درت. الا عجبكم تبعوا عليه، ما عجبكمش نتوما تقدروا تموديفيو ديروا اللي بغيتو نتوما. دونك غادي نكمل هنايا السطوره ديالي. غادي ندير تقريبا كيف ما قلت لكم واحد 3 سنتيمتر ونشوف ونوريكم كيفاش جات. وديك ساعات اون ديسيدرا سي جو كونتينيو غادي نكبرو شويه اولا غادي نخليه بحال هكا 3 سنتيمتر. دونك جو فيري بور لانستون جو في فير جوست اون ماي لوندروا اون ماي انفير حتى نكمل السطر. هنايا باش تعرفوا بلا راكم ساليتو السطر هو هذا. ديما تنقول لكم في الخدمه الدايره
ديما علموا البلاصه اللي غتكونوا بديتوا فيها سطر وكملتوه باش ما تخسروش السطوره ديالكم، باش تعرفوا وقتاش غادي تساليو السطر. دابا هنايا فاش غادي نجي فاش غنوصل لهاد لا ماي هذه اللي كاينه هنا، غنعرف راسي راني كملت سطر وغادي نبدا في سطر اخر وسطر جديد. فوالا دونك غادي نكمل ونرجع لكم. هانتوما البنات دابا فين وصلت، كملت لو كول، درت فيه افيكتيفمون 3 سنتيمتر، ما زدتش كتر، شفتوا 3 سنتيمتر. ensuite هنايا لو جيرزي نورمال، هنايا بديت لي زوغمونطاسيون باش نوريكم، شفتوا. من بعد فاش درت لو كول هنايا فاش وصلت ل 3 سنتيمتر، pour vous expliquer un petit peu parce que هنايا انا دوزت ديك l'étape mais je vais vous l'expliquer quand même. J'ai placé mes marqueurs. كيما قلت لكم je vais placer 3 marqueurs d'une couleur ou le 4e d'une autre couleur. هنايا باش نفرق بين الظهر والقدام واليدين، شفتوا. on a monté 78 ماي، دونك 78 ماي نقسموها كيف ما قلت لكم على 3 هي 26. دونك 26 وحده كاينه اللور، 26 ثانيه كاينه القدام، و13 و 26 غنقسموها بين اليدين هي 13 13. ensuite غادي نبداو بلي زوغمونطاسيون دو شاك كوتي جو ماركي. قبل ما نكمل هنايا راني بدلت هاد لي زيغوي، دونك هنايا كملت قلت لكم هنايا درت في لو كول درت النمره 4، ودابا انايا من هنا من هنايا من هاد السطر هذا من هاد السطر هذا بدلت لي زيغوي، مشيت للنيميرو 5 باش لو كول يجيني، شتو، باش لو كول يجي مزير بحال هكذا. ودابا غادي نوريكم. وبدلت اوسي هاد لو كابل هذا ديال 40 سنتيمتر، خديت النيميرو 60. فاش غادي تزير ليا الخدمه في هذا غادي ناخذ هاد الكبير هذا ديال 80 ونبقى غادا بحال هكذا حتى نكمل الخدمه ديالي. دونك دابا غادي نوريكم لوغمونطاسيون، وريتها لكم في لو بول البيض ديال بنتي، مي غادي نعاود نوريها لكم دابا بالنسبه لي ما شافوش. دونك هنايا لو ماركور هو كاين هنا، شفتوه ها هو هنا. غادي نتريكوتي هذا حتى تبقى لينا غير وحده قبل من الماركور. دونك هنا بقات عندنا غير وحده، فهاد الوحده هذه هي اللي غادي ندير فيها لوغمونطاسيون. باش ناخذ لوغمونطاسيون غادي نمشي ناخذ لو بران اللي كاين لتحت، شفتوا هو هذا. انا نعاود هذا، غادي نجر هذا اللي كاين هنا، شفتوه. فاش غادي نجرو بهاد ليكوي هادي غادي نمشي نقلبو، غنمشي ناخدو من هنا ونحطو في هاد ليكوي. دابا راه هنا تقلب، ونورمالمون كاين هكا، شفتو ما حطيتوش غير هكذا، حيت الا حطيتو هكا وتريكوتيتو غادي تبقى لينا واحد الخويه. حنا ما بغيناش الخويه، باش ما نديروش الخويه خاص لا ماي تقلب. باش تقلب غادي نجي ناخذها بهكذا وهي تقلب. الا جو لا تريكوت نورمالمون ا لوندروا، شفتو نتريكوتي لا ماي الاخرى اللي بقات. نرد الماركور ديالي، جو تريكوت اون ماي وندير اون اوغمونطاسيون، عاود لا ميم شوز. دونك لو بغان اللي كاين لتحت هو اللي غادي نجر، هو هذا. عرفتوا واش يبان لكم؟ نتمنى انه يكون تيبان لكم، انا تنجبد باش يبان. شفتوا كاينه هنا اون ماي، كاينه اون دوزيام ماي، شفتوا هنا وهنا كاين هذا وكاين هذا. حنا غادي نجرو هذا، دونك هذا غادي نجرو بحال هكا. وديما الا شفنا شي حاجه غتهرب لينا من ليكوي نثبتوها ونحطوها. دونك غادي نجرو بحال هكذا، وهاد ليكوي هادي غتمشي تقلب عليها من غتمشي تاخذ لاباي من التحت، شفتوا تتكون عندنا تتولي عندنا اون ماي
دايره هنا ودابا غادي نتريكوتيها نورمالمون بحال هكذا ونبقى غادا بحال هكذا اشاك فوا نوصل ان ماركور اون ماي قبل منو ندير اون اوغمونطاسيون و اون ماي من موراه ندير اون اوغمونطاسيون يعني في شاك دو ران عندنا 8 ديال لي زوغمونطاسيون كل مره هنايا جوج هنا جوج هنا جوج وهنا جوج شفتوا في كل جوج سطوره عندي 8 ديال لي ماي اللي تنخرج 8 ب 8 8 ب 8 حتى تنخرج اليد كامله. دونك دابا هنايا يلا تنصاوب من العنق للكتف. شفتوا غنبقى خدامه بحال هكا وانا تنزيد والخدمه تتكبر، انا تنزيد الخدمه تتكبر بحال هكذا. دابا الخدمه هكا شفتوا هي غادا تتكبر هكا، غتبقى خدامه تتكبر حتى تقد الكتاف ونخرج اليدين. من بعد عاد غادي نخدم اليدين بوحدهم ونخدم لو دو اي لو دوفون ملاقي داير. دونك ابري افوار تريكوتي هنايا با مال دو ران حتى وصلت لاوتور لي بغيت انا. دونك هنايا جي في ابري 25 سنتيمتر من هنا لهنا سي 25 سنتيمتر بلس لو كول. دونك بلس هنايا لي 3 سنتيمتر ولا 3 et demi ديال لو كول، مي من هنا لهنايا سي 25 سنتيمتر. دابا هنا الخدمه غادي تبدا تبان لكم، غيبدا يبان لكم الظهر والقدام واليدين بجوج. شفتوا لافونتاج ديال هاد الخدمه هادي سي كو تقدروا en même temps نتوما تتصاوبوا ونتوما تخدموا ونتوما تقدروا تقيسوا. c'est-à-dire que vous pouvez l'essayer à tout moment، تلبسوه كاريمون وتشوفوا واش هنايا لي مانش مزيانين اولا ما مزيانينش اولا خاصكم تزيدوا quelques augmentations اولا سي بون. donc au fur et à mesure de votre travail vous pouvez tester, vous pouvez vérifier si ça va ou pas, et comme ça vous pouvez l'adapter à votre propre morphologie. يعني غادي ديروا شي حاجه de sur mesure. ثقوا بيا c'est quelque chose de très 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 agréable à faire. وكيف ما قلت لكم سي كيك شوز تري سامبل. هنايا ما درت لا زواقه لا حتى شي حاجه، سي جوست دو جيرزي. دونك هي با بلو سامبل كو سا. ودابا غادي ناتاكيو لي مانش. لا مانش ديالنا هي هادي. شوف قداش ولات، كانت غير هكذا. حنا بدينا هنايا افيك 13 ماي، شوفوا شحال زدنا. دابا لا مانش ديالنا ولات هكا. دابا غادي نخدموها cette fois-ci en rond. Donc voilà les filles, après avoir presque terminé les manches, j'ai pas eu la possibilité de filmer quand درت les diminutions هنايا بالليل. donc c'était pas évident de filmer ça un éclairage ديال الليل. donc je vais essayer de vous expliquer comment j'ai fait. Une fois j'ai tricoté هنايا la manche. شفتوا هنايا بقيت غادا خدامه نيشان، ما درت حتى شي diminution ou la augmentation حتى شي حاجه. j'ai fait pratiquement la même chose pour les deux manches. donc les deux manches هما هادو. شفتوا ça m'a pris pas mal de laine، خداو ليا بزاف ديال الصوفه، مي هادشي اللي هذا هو الموديل اللي بغيت انا. دوكو بقيت غادا نيشان، بقيت غادا هكا جو تريكوت لي ماي toujours à l'endroit حتى وصلت les poignets. une fois وصلت la hauteur اللي بغيت لهنايا، une fois وصلت la hauteur اللي بغيت انا. donc ce que j'ai fait c'est j'ai tricoté deux mailles. donc هذا هو le rang ديال les diminutions، et les rangs de diminution كانوا جوج، درت deux rangs de diminution. j'ai tricoté deux mailles et une diminution. ايوا وحده مخشيه هنا لداخل c'est une diminution. ensuite j'ai tricoté deux mailles وهنا كاينه la diminution. et وبقيت غادا بحال هكذا لو ران كامل. دونك دو ماي تنتريكوتيوهم نورمالمون، لا ديمينيسيون هي تنتريكوتيو دو ماي انصامبل. تنبقى غادا لو ران كامل. اون فوا ساليت لو بروميير ران دو ديمينيسيون غادي عاود لو دوزيام ران براتيكمون لا ميم شوز، c'est-à-dire deux mailles à l'endroit, donc deux mailles tricotées normalement et deux mailles tricotées ensemble. deux mailles tricotées normalement, deux mailles tricotées ensemble حتى
j'ai eu les diminutions هادو. Donc حيت pas mal de mailles pour avoir هنايا هاد الخدمه هادي بحال هكا. Après j'ai changé l'aiguille هادي numéro 4 كنت خدامه هنا حتى لهنا كنت خدامه بالايغوي numéro 5. Ensuite j'ai pris l'aiguille numéro 4 باش ندير هاد لي كوت بحال اللي درت في le col. Donc j'ai pratiquement fait la même chose بحال هادي بحال هذا. غادي نكمل انايا les poignets et je vais attaquer le dos et le devant. On y est presque les filles. Donc moi j'ai tricoté pas mal de rangs comme vous le voyez. Pas mal de rangs. Je vais juste vous mesurer tout ça. J'ai fait à peu près 29 cm. Donc هنا تقريبا واحد 29 cm. 29 cm. وبديت les côtes. بديت les côtes 1 1 هنا une maille en droit, une maille envers, une maille en droit, une maille envers, une maille en droit, une maille envers, etc. في كاع الدوره ديال الخدمه. دونك بحال les manches. J'ai fait la même chose بحال les manches. Et puis غادي نخدمو. Donc on va continuer. J'ai changé mes aiguilles. هنا il y a des aiguilles numéro 4 et demi jusqu'ici. Donc j'ai tricoté tous avec du 5, avec des aiguilles numéro 5. Et une fois درت les côtes, j'ai changé d'aiguille, بدلتها وخديت numéro 4 et demi. Donc j'ai Donc je vais continuer comme ça في الدورة كاملة. Donc هنا كامل en côte حتى نكمل العلين اللي بقات ليا. دونك من 5 ديال الكوبات هذه العلين اللي بقات ليا غادي نكملها كامله pour voir ce que ça donne. Et puis on se retrouve après. Donc voilà les filles, je suis arrivée à la dernière étape. دابا انا جالسه نحيد les mailles من l'aiguille. J'ai fait le tour. قال لي غير هاد شويه هذا باش نوريكم comment j'ai fait pour rabattre mes mailles avec la technique qui me permet d'avoir des côtes assez souples. كيف ما تشوفوا ما تدخلش مزيره، بالعكس يكون تريكو على خاطرو يعني مرخوف الخدمه. دونك comment je fais. تناخذ الخيط ندير فيه l'aiguille la première des choses. Ensuite تنخشي l'aiguille les deux mailles وسط من لي دو ماي وتنجر. شفتوا. ensuite تندخلها هكا بحال غادي نتريكوتيها على لوندغوا. تندخلها في ليغوي الاخرى ونحيد لا ماي. شفتوا انا نعاودها. دونك تناخذوا لي دو ماي الاخرين وتنخشي ليغوي في وسط منهم وتنعاود نخشيها لا ماي الاخرى صافي ونقدر نحيد لا ماي حيت صافي. Et ben voilà, notre pull est prêt. Donc ici les côtes toutes simples, il n'y a pas de diminution ici. هنا ما كاينين حتى شي ما درنا لا ما نقصنا حتى شي حاجه هنايا في لي ماي. Juste le fait de changer de l'aiguille 5 à l'aiguille 4 et demi et les côtes, donc le fait aussi de faire des côtes, ça donne ce résultat là, comme si on avait fait des diminutions alors que non. Ici par contre oui, les diminutions on les a faites. هانتوما البنات تريكو هو هذا ثابتو تقريبا في 10 ايام. نتمنى يكون عجبكم وتصوبوا بحالو ان شاء الله. الا كانوا عندكم شي تساؤلات مرحبا خليوهم في لي كومونتير، جي ريبوندري افيك غران بليزير. ما تنساوش تابوناو لاشين ديالي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد في الفيديوهات ديالي، وديروا جيم الى عجبكم المحتوى ديالها. نتلاقى في فيديو اخرى ان شاء الله. سلامه.